البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم طيبة ان شاء الله يا ربي. اليوم البنات غادي نوجد معكم كعك حلو بالحليب، كيجي زوين البنات، هشيش وكيجي فن. تقدروا توجدوه بحال هكا تبقاو تفطروا به ولا الكسكروط، المهم كيجي زوين. وندوزو دابا للمقادير. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا دانون مسوس، وعندي هنايا كاس ونص الحليب على حسب الدقيق، نشوفوا واش غيشرب ولا لا. وعندي هنايا نص كاس ديال السكر سنيده ونص كاس ديال الزيت، عندي هنايا بيضة، وعندي هنايا الملحة حسب الذوق، وعندي معلقه كبيرة ديال الخميره، وعندي هنايا sachet ال vanille و sachet الخماره ديال 7 غرام، وعندي هنايا الدقيق 4 الكيسان عامرين ديال العنبه. وغندوزو دابا باش نخلطوا الكعك ديالنا. ندير هنا البنات الحليب سخون، الحليب سخون، وغندير هنايا sachet ال vanille. الا كانت عندكم ديال الزهر ديروها. عندي هنايا الخميره، معلقه كبيرة ديال الخميره، غندير الملحة، وغندير البنات السكر سنيده، الزيت. صافي غنخلط كلشي في مرة. عندي هنايا بيضة غير صغيرة، وغندير البنات هنايا دانون مسوس، صافي البنات. غادي نخلط المكونات كلهم هنايا، تيدوب السكر والخميره. عاد غنبدا نزيد الدقيق. كيجي البنات هاد الكعك زوين مع اليوم الحال سخون، دغيا غيخمر. صافي هنا غنبدا نزيد الدقيق بشوية بشوية. كيف ما قلت لكم عندي هنايا البنات 4 الكيسان ديال الدقيق، قياس كاس العنبه. نبدا نخلط تيبدا يتجمع الخليط، وغنحيد هاد الطراب اليدوي وغادي ندير يدي باش نعرف القوام ديال العجينة. هاد الكعكه البنات العجينة ديالو كتبغي تكون رطبه ماشي قاصحة، تبغي تكون مطلوقه ماشي بحال ديال بيني. العجينة ديال بيني كتبغي تكون قاصحة شوية باش تلقاو كيفاش تخدموها. صافي دابا غادي نحاول نحيد هاد الطراب وغندير يدي. صافي هنايا البنات حيدت الطراب وغنبدا نخلط بايدي بهاد الطريقة هادي، غير صباع يديكم. وكيجي البنات خفيف، شوفوا العجينة ديالو كيفاش كتكون، كيجي فن. صافي غادي نزيد هنا البنات هاد الساشي ديال الخماره، وغنزيد الدقيق اللي بقى ليا في هاد الزلافه. نكمل 4 الكيسان. صافي وغنحاول نجمع، تتجمع ليا العجينة، خاصها تكون كتلصق لكم في ايديكم. تكون رطبه بحال هكا. صافي البنات هنا بعد ما تجمعت ليا العجينة درت فيها 4 الكيسان قد قياس كاس العنبه. غنجيب هنا البنات واحد شوية دقيق نرشو فوق البلاصة فين كنخدم، وغنحاول نحط هاد العجينة هنايا باش غادي ندلكها واحد شوية، غير شوية نجمعها بايدي. صافي وغادي نديرها في واحد اناء ونخليها ترتاح وتخمر. قد ما خليتوها تخمر راه كتجي زوينة وهشيشه. صافي غير واحد الدقيقة كنحاول بحال هكا ندلكها واحد شوية وغادي نجمعها. صافي نحاول ندهنها بواحد شوية الزيت ونديرها في واحد اناء. صافي البنات درت لها هنايا واحد شوية الزيت. نحيد هاد الزوائد اللي بقاو لي هنايا، شي حاجة ما تضيع. صافي، وغادي نديرها في هاد الاناء فاش خلطت العجينة بلا ما نكثروا علينا بزاف ديال المواعن. صافي البنات، درتها هنايا ونخليها تخمر مزيان. الحار سخون دغيا غتخمر. كان عندكم الحال بارد ديروا سخنوا الفران ودخلوها تخمر. هنا البنات بعد ما خمرات ليا العجينة ديالي، ها نتوما كتضاعف الحجم ديالها. غادي نحاول نخويها هنايا من هاد الهواء اللي فيها بهذا الشكل هذا. شفتوا البنات العجينة ديالها كيفاش كتجي؟ تبارك الله كتجي هشيشه. صافي، وغادي ندير هنا واحد شوية دقيق باش غادي نسرحها. كتكون بحال هكا البنات العجينة ديالها، كتجي بحال الشهده ديال هاد القراشل هادو. صافي، غندير هنايا الدلاك ونبدا نسرح هاد الشكل هذا، ما تكونش رقيقه بزاف، نخليوها غليظة شوية. هانتوما صافي، غادي نبقى غادا بحال هكا حتى غنسرح العجينة ديالي. صافي البنات، بعد ما سرحت العجينة ديالي بحال هكا، ما تكونش رقيقه بزاف، تكون غليظة. وغنجيب هاد الدائرة هذه هي باش غادي نقطع. صافي، غنبدا نقطع بحال هكا هاد الطريقة هذه. نقطع العجينة ديالي كلها بحال هكا. صافي البنات، بعد ما قطعت العجينة ديالي كلها بحال هكا، غنجيب هاد داير بحال البوق هذا البنات، كنصايب به هنايا واحد الحلوة ديال الشوكولاط، هو باش غادي نتقب من الوسط بهذا الشكل هذا. صافي، نحاول نوريك ونحيد هاد العجينة اللي كتبقى الوسط بهذا الشكل. صافي، غندور عليهم كاملين نحيدهم. صافي البنات، بعد ما تقبتهم كاملين بهاد الطريقة بهذاك القطاع، غديروا البنات حتى داك البوق راه حتى هو كيجي زوين تخدموا به. حتى هذا هو اللي عندي انا، ما عنديش هذاك البوق، عندي غير هذا. صافي، نحاول نحيد هاد العجينة كاملة، ما غنضيعهاش، غنرجعها حتى هي البلاستيكه ونخليها حتى ترتاح، ونرجع ثاني نخدم بها، نخرج منها وحيدات واحد اخرين بهاد الطريقة هذه. ماشي مشكل، واخا يخسروا لكم راه غيعاودوا يتقادوا غير راسهم. وغنحاول نحيد هاد العجينة هذه اللي بقات ليا في الجناب بهاد الطريقة هذه. غادي نحاول نجمعها هاد الشكل هذا، كتكون العجينة ديالها رطبه. صافي، وغنديرها في بلاستيكه، ندير لها شوية دقيق وغنديرها هنايا في هاد البلاستيكه ونخليها ترتاح. صافي، وغنهز هاد القراشل هادو ديالي ونحط هنا في هاد الطاوه. هانتوما البنات غنديرهم هنايا في هاد الطاوه اللي درت لها ورق الزبدة، غنستفهم كاملين هنايا وحده على اختها. كنحاول نبعدهم واحد شوية على بعضياتهم حيت غادي يزيدوا يخمروا. صافي البنات، ستفتهم كاملين في هاد الطاوه هادي. باقا ليا شي حاجة اخرى غنديرها في طاوه واحدة اخرى وغنخليهم يخمروا حتى يتضاعف الحجم ديالهم، وعاد غادي ندوزو باش ندهنوهم بالبيض والحليب وندخلهم الفرن. البنات العجينة اللي بقات ليا حتى هي ها هي كنصايب فيها، سرحتها بنفس الطريقة ديال الاخرى. حتى هي غادي نصايبها وغنبقى بحال هكا، ما غنضيعهاش، نبقى غادا بحال هكا حتى غنكملها. والعجينه ديالها كيف ما قلت لكم رطبه، هي كتخدمي بها صافي. وغنخدم بنفس الطريقة ديال الاخرى، حتى حاجة ما كتضيع. وهاد القدرة البنات اللي عطيتكم ديال الدقيق، ديال 4 الكيسان ديال الدقيق، راه كيخارج لكم تبارك الله طبسيل كبير. تصايبوه بحال هكا وتديو اللي عزيز عليكم. البنات هذه راها الطاوه الثانية، درت الاولى وهذه راها الثانية حتى هي غادي نعمرها بنفس الطريقة ديال الاخرى. كيف ما قلت لكم راهم تيخرجوا تبارك الله، ما تعكزوش، صايبوهم راه يعجبوكم، يجوا حلوين فنين. هانتوما البنات هذه الطاوه الثانية. هانتوما البنات الكعك بعد ما خمر، هانتوما راه خرج ليا تبارك الله جوج ديال الطاوات، وعند هاد شوية هاد 6 شاطو اللي درتهم هنايا. دابا غادي ندهنوه بالبيض ونديروه في الفران. هانتوما البنات عندي هنايا واحد جوج ديال صفار بيضات، جوج كيف ما كتشوفوا. هانتوما عندي هنا واحد المعلقة ديال السكر سنيده، وغندير هنايا حسب معلقه ديال الحليب. هما باش غادي ندهن هاد القراشل ديالي. الكعك كيتخالطوا ليا البنات القراشل مع الكعك. هانتوما البنات غادي ندهنهم دابا باش كيجي داك اللون ديالهم ذهبي بهاد المعلقة ديال السكر. والفران راه كيسخن، درتو يسخن صافي. غندهنهم بهاد الطريقة هذه، ندهنهم كاملين. صافي البنات بعد ما دهنتو عندي هنا الزنجلان الابيض، هو باش غادي نزين هاد الكعك بهاد الطريقة هذه. غادي تزينوه حتى بالزنجلان الاخر كيجي زوين، ولكن كيجي هذا احسن هاد الابيض هذا. صافي البنات بعد ما درت هنايا الزنجلان غادي ندخلو هنا الفران يطيب ونتلاقاو. البنات الكعك بعد ما جبتو من الفران، هانتوما كيفاش كيجي. الطاوه الاولى البنات، ها الثانية، وها الصغيرة البنات. غير من 4 الكيسان ديال الدقيق خرجت هنايا 37 حبه البنات، 37. وكيجي هشيش، هانتوما شوفوا الهشاشه ديالو كيفاش كيجي خطير المذاق، ما نعاودش ليكم. هانتوما البنات كيفاش كيجي، شوفوا كيفاش كيجي الهشاشه، وكيجي خفيف، كيجي محمر. هانتوما البنات قطع معكم هاد الوحيدة تشوفوا من الداخل كيفاش كيجي، شوفوا كيفاش كيجي من الداخل خاوي وهشيش كيذوب في الفم. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وما غاديش تندموا، غادي يعجبكم وساهل ماهل، غير اللي فيه العكز ما غاتبغيش تجربوا. هاد الكمية البنات ديوها للناس اللي عزاز عليكم، وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ولا عجبكم ما تنساوش ختكم ديروا like، كومونتيرات زوينة و abonner. وشكرا لكم بزاف اصحاباتي العزاز، bye bye عليكم.